السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا البنات، فيديو جديد. مرحبا بكم في بروموسيون جديده من محل شمس الضحى مود اللي خاص ببيع البلاكيور من نوع ممتاز. اول شيء قبل ما نبدا لا فيديو ديالي كنذكر ان المحل كيتواجد بمدينه مكناس بتجزئه قرطبه. المدن الاخرى كنصيفط لهم عبر الامانه، يصيفي كيعطيني غير لادريس سميه والكنيه ونمره التليفون وكنرسل لهم عبر الامانه، والدفع كيكون عند الاستلام. نخلي لكم في صندوق الوصف النمره ديالي، كذلك لي كوردوني ديالي. ممكن تتابعونا عبر الفيسبوك او انستغرام او سناب شات. على بركه الله غادي نبداو لا بروموسيون ديال اليوم. لا بروموسيون ديال اليوم غادي نوريكم مجموعه ديال لي زارتيكل كلهم بثمن ديال 50 درهم. اول شيء نوريكم هاد الخلاخل اللي من نوع اكس بي اللي فيهم لا بروموسيون. خلخال شين شوفي نازله رقيقه سامبل وفيها 3 ديال التويشيات نازلين. هذه عندنا فيها قليب، عندنا فيها وريضه، عندنا فيها ورقه ديال الشجر. السداده ديالها فيها واحد القلب مخطط. غادي نوريكم عندهم نفس السداده ديال الذهب، طبعا ديال الاكس بي. فوالا هي الطبعه ديال الاكس بي. فهادو واخا كيقيسهم الماء، واخا كيقيسوهم كنقيسوهم بلي برودوي، ما كيطرا فيهم حتى شي حاجه، ما نقيسوهمش غير بلا الكول. كيبقاو في اللون ديالهم تيبقاو هكا. فهذا الخلخال او شين شوفي كيبقى بثمن بروموسيونيل بثمن ديال 50 درهم. الكميه اللي بقات محدوده جدا. هذا الخلخال هذا كيختلف على اللي وريتكم توتالور، جوست في لي موتيف. هذا فيه واحد الوريقه هنا بحال الشجر، فيه هذه حتى هي وريقه الشجره، وفيه هذا لو كور اللي مشبك حتى هو من الجناب ومن الوسط خاوي، ومن هنا سنسله رقيقه، ومن الوسط موتيف مختلف ديال السنسله. نحاول نهز باش يبان لكم مزيان. وهذا الخلخال ديالنا. فوالا لا ماتيير اكس بي. كنذكر دائما ان هذا انجود انواع البلاكيور في السوق. كذلك موتيف اخر، عندنا هذا لو موتيف هذا فيه هذه بحال شكل الخنجر، فيه هاد الوريضه عاوتاني مشبكه، فيه هذه بحال شكل القوقعه اللي كتكون في البحر. فهاد لو موتيف هذا خاصني بحال دايرين فيه لي موتيف ديال البحر، حتى هو من نوع الاكس بي، حتى هو كيبقى بثمن بروموسيون ديال 50 درهم. هذا نفس النوع اللي وريتكم دابا، وهذا هو الشكل اللي وريتكم في الاول. الوغ هادو هما الشكل اللي بقاو لنا متوفرين في الخلاخل. كنذكر الكميه محدوده، الثمن هو 50 درهم فقط. خلاخل من نوع اكس بي بثمن ديال 50 درهم. نمشيو للموديلات ديال الحلقات اللي بقاو ديسپونيبل في المحل ديالنا. فاحنا دايرين حتى هما بروموسيون فيهم. الا ديتو جوج حوالق تيبقاو بثمن ديال 50 درهم، اوليو ديال ان باكين ب 30 درهم، فجوج ب 50. حتى ما فيهم لا بروموسيون. غنوريكم مجموعه ديال الموديلات اللي مازال متوفره حاليا. نبداو بهذا الموديل هذا، على شكل قليب بالحجرات وقليب سامبل. الدور شويه صغير، هذا غالبا كيجي للبنيتات حتى لحد 6 سنين و7 سنين، وكاين ميم البنات الكبار اللي كيديروه.
على حساب الذره ديال الودن واش كبيره ولا صغيره. فهاد لي موديل اللي غنوريكم كلهم نوع اكس بي، واخا كيمشيو بهم للحمام واخا كيقيسهم الماء كيبقاو في اللون ديالهم. موديل ثاني عندنا هذا الموديل هذا، هذا الدور موين كيجي لاي واحد سواء الكبير ولا الصغير. ثالث موديل هو هذا، موديل رابع عندنا هذا الموديل هذا اللي جامع ما بين البلدي وكذلك الرومي، مشبكين بلين وفيهم حجرات في الوسط، من نوع الاكس بي، الدور موين. هادوك بيبرين شويه بالنسبه للسيدات اللي كيفضلوا الحلقات كبار، كيجيو رائعين. كيجي هاد الموتيف كيجي غزال، كيجي زوين، تاهو من نوع الاكس بي. فكنذكر جوج الحلقات كيبقاو بثمن ديال 50 درهم فقط. نمشيو للموديل اخر. عندنا هاد الموديل هذا اللي مشبك وداير بالحجارات من الجناب، الطول ديالو حتى هو موين. عندنا هاد الموديل هذا على شكل فراشه، هذا كيفضلوه البنيتات بزاف. فاي وحده جات مع ماماها ديما كتختار هذا الموديل، كيعجب البنيتات. عندنا هذا الموديل هذا اللي داير بحال شكل القراصنه، هو بالحجارات. كاين هذا الموديل كذلك ديال الوريضه، الدور حتى هو موين. عندنا هذا الموديل سامبل اللي جاي مدرج دوغي كامل، مدخلش كاع فيه الحجارات. عندنا هذا الموديل هذا ديال الويد اللي من جهه سامبل ومن جهه عامر بالحجارات، حتى هو من نوع اكس بي. فكلهم هاد الموديل هادو من نوع الاكس بي اللي ما تيدعوش واخا كنقاسوهم بالماء. كاين كذلك هاد الموديل هذا اللي جاي
عامر بالحجارات وجاي في الوازة هكا بحال شكل اس، سوا من نوع اكس بي. عندنا كذلك هذا النوع ديال الوريضه، حتى هذا كيفضلوه النساء الصغار بزاف، الدور ديالو موين. ونسي مازال مستمرين مع دوطخ موديل. كنذكر الحلقات كلهم من نوع اكس بي. هذا مشبك وجاي من هنا الفوق رقيق ومن هنا عامر، كذلك من الظهر ديالو مشبك، فهو داير كامل مشبك. هنا عندنا ثاني هذا الدور سامبل وفيه واحد الوريده هنا في الوسط. كذلك عندنا هذا الموديل هذا اللي كيجي طويل، مازال عندنا دوط موديل ديال الحلقات. عندنا هادو اللي على شكل طوينكات اللي فيهم واحد البطه في الوسط، داير ان ساكل بالحجارات وبطه في الوسط، حتى هو من نوع اكس بي. فيهم جوج سدادات، سداده ديال ميكا وسداده ديال البلاكيور.
موديل اخر هذا داير بحال شكل شميشه بالحجار. عندنا هذا الموديل هذا اللي بحال شكل شميشه بالحجارات. كذلك هذا اللي عندنا على شكل قليب داخل فيه الارجونتي والدوغي حتى هما طوانق من نوع الاكس بي. عندنا هذا الموديل هذا اللي داخلين فيه الحجرات بالارجونتي وهو دوغي، تيجي عامر شويه، تيجي باين في الودن، حتى هو من نوع الاكس بي. وعندنا هاد لي بوكل اللي على شكل الويد وفيهم واحد الحجاره في الوسط جمعاهم. هما هادو سامبل كيجيو اكثر مع البنيتات. سيرتو في اي بنيتها كتقرا في المدرسه كتبغي دير لها الحلقات ديال الذهب كتخاف تطيحهم، فتقدر تاخذ ليها واحد الموديل ديال بلاكيور ولا جوج. والاهم انهم ما كيديروا لا حساسيه ما كيبيضوا ما والو، كيبقاو في اللون ديالهم. عندنا هذا الموديل ديال البيت اللي جهه مشبكه وجهه فيها الحجارات. هذا بحال الموديل اللي وريتكم قبيله، حتى الاخر كان سامبل وهذا مكرش من هنا في الوسط، فهذا هو الاختلاف الوحيد اللي بيناتهم. كذلك عندنا هذا الموديل هذا اللي يجي مشبك وجايين الحجرات من هنا. عندنا هذا هذا الموديل هذا ديال النجيمه. النجيمه فيها الحجرات وواحد شويه ديال النجيمه في لا دوزيام بوزيسيون سامبل. عندنا هاد الحلقات هادو على شكل وريضة صغيرة، لو طوخ بلوتو شوية صغير. فكنذكر إلا خدينا جوج حلقات كيبقاو بثمن ديال 50 درهم. هذا الموديل هو اللي وريتكم كيطلع في الاول. عندنا هذا الموديل هذا كاين هذا تا هو اللي على شكل ورده مفتحه، تا هو كيلاقي البنيتات. عندنا هذا اللي جاي سامبل وبيجين فيه واحد الحجرات ملاصقين بواحد الحجرات صغيرين دوغي.
كاين واحد لو شوا كتير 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 بزاف في الحلقات، كل وحده تخير كيف بغات. عندنا هذا الموديل هذا ديال تاج، كذلك عندنا هذا الموديل ديال لويت شويه كبيره فيها الحجارات. عندنا هذا الموديل ديال لويت اللي فيه لي ترو الحجارات بلوتو في الراس ديالو. عندنا هذا دوطخ موديل. عندنا هذا الموديل هذا اللي بحال شكل شانيل، ما فيه لا حجارات لا والو، صغير داير تاو كيجي اكسري مع البنيتات. عندنا هذا كما زدنا دوطخ موديل. عندنا هذا الموديل هذا اللي جاي مشبك واللي فيه واحد السنتة بالحجارات. عندنا كذلك هذا الموديل ديال الوردة، هذا الموديل ديال التاج بالنسبه للبنيتات. عندنا هذا شبيه بالموديلات اللي خارجين في الذهب. وكذلك هذا اللي عندنا بحال شكل المسمار بحال شكل الفيس. مازال معنا عندنا هذا الموديل هذا اللي عمر بالحجارات. فكلهم كيكونوا مطبوعين هاد الحلقات. هاد الحلقات اللي وليتكم كاملين جوج حلقات كيبقاو بثمن ديال 50 درهم وليو ديال 60 درهم.
غنمشيو دابا لي موديل ديال لي غورميت اللي تا هما ب50 درهم. غورميت من نوع اكس بي من النوع الممتاز، كلهم مطبوعين. غنوريكم الطابلو. هاد لي غورميت عندهم 6 ديال الذهب، وكاين حتى هما لوطخ كوتي بالخميسه، الطابع ديال علامات الجوده، فكلهم مطبوعين وكلهم عندهم 6 ديال الذهب. كيبقاو بثمن ديال 50 درهم. هذا هو الطابلو الاول. هذه فيها الموتيف ديال النجيمه، هذا مربع، قليبات، فرشه، حتى هذا نوع اخر الفرشه. هادو فيهم حجيرات، وحده كحله وحده بيضاء وحده دوغي. هذا بحال ديال القراصنه. كاينه هاد الوريده، كاينه هاد الويد، وكاينه هذا هو ديال القراصنه. عندنا هاد الشكل عاوتاني ديال الوريده، كذلك هادي، وهاد الشكل ديال القليب. فهادو كيبقاو بثمن ديال 50 درهم حتى هما. نمشيو للطابلو تاني. عندنا هاد لي موديل هادو مختلفين، هو الموديلات عندنا هاد الرمز هذا الموديل الثاني، الثالث على شكل بواسون. عندنا هاد لي موديل اللي فيه دورات بالارجونتي والدوري. عندنا هذا على شكل معين. هاد الوريده وهذه ديجا وريتهم لكم. عندنا هذا اللي بالحجرات، كذلك هاد الويد وهاد المثلثات، وهذه ديال لوف، وكذلك هذه اللي كارتي اللي ديال سوافيرسكي بلي بول ارجونتي ودوري برونز. حتى هي فيها لا بروموسيون ب 50 درهم فقط. الوغ هادو هما لي غورميت اللي بقاو لينا في العدد محدود، لا كونتيتي محدوده. فللطلب المرجو انكم تراسلونا عبر الواتساب 0619 68 92 61. كنذكر المحل ديالنا كيتواجد بمدينه مكناس. المدن الاخرى كنصيفطوا لها عبر الامانه. نتمنى لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى تخليو لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم في لي كومونتير، وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، وتشاركوه مع لي زوطر.